السلام عليكم الاخوان، فيديو جديد في تحدي جديد، وان شاء الله قبل ما يتحط هذا الفيديو هذا راه كان عندي بزاف ديال الشغل، ودابا الا شفتي هذا الفيديو راه بانني راه ما كانش عندي الوقت الفراغ مرة باش نحط فيديو اخر جديد. والشيء اللي غادي نقوله لك سمعني مزيان، وغادي ان شاء الله ما غاديش تكون من الاخر. ربحوا معايا جوج ديال الفائزين في التحدي اللي فات، يو تي في واحد الدري اللي عاقل عليه، ديك الدري ربح 100 درهم، صرت له قلت له اخويا ولا اختي الدري، قلت له اخويا الا بغيتي دير فيديو ونصيفطوه للمتتبعين باش زعما يشوفوا المصداقية ديك الشيء. قال لي لا اخويا صافي بلاش، ما عندوش مع داكشي التصوير بحال هكا، وصافي دا الجائزة ديالو. ومول 100 abonnés و50 abonnés كنا درنا ثاني صداق، هذاك الثاني دا 150 abonnés و100 like على التصويره. المهم الا كنتي وصلتي حتى هنا تحدي جديد ان شاء الله، وغادي يكون فائز واحد. الا partagيتي الفيديو بزاف مع اكثر عدد ديال الناس ان شاء الله غادي تكون فائز. وباش فائز غادي تكون عندك واحد القاسمه ديال نحيدو القاسمه، غادي يكون عندك 200 abonnés و100 like على التصويره من الاختيار ديالك. يلا غير اللي ما بغاش يربح، غير اللي ما بغاش ي partager الفيديو، اللي كاع ي partager بزاف ويدير like ويكون داير متابعه للقناة هو اللي عنده الحظوظ كثر اللي غادي يفوز. وسمحوا لي الاخوان، راه ما كاين لا les idées دابا كما قلت لكم، ما كاين لا والو، غير فيديوهات خصنا نصوروها دابا. واخا تشوفوني واحد 15 يوم 20 يوم ما غاديش نحط فيديوهات، ولكن النهار اللي غادي نولي نحط غنولي نحط فيديو كل نهار في ساعة ساعة ونص، وغادي نولي خدام عليه الخدمة باش نوصلوها ل 4000 abonnés. قلت لكم انا غير جاني واحد الشغل باليها ما قدرتش نبقى، ما قدرتش نركز مع القناه، ما قدرتش نحط فيها الفيديوهات. دابا غادي نقول لكم واحد الحاجة اللي غادي تفيدكم ان شاء الله ملي غادي ندير لكم ديك الشروحات ديال القنوات. شوف، واياكم ملي تكونوا خدامين على السوايع، ملي كتكونوا تجمعوا السوايع، واياكم تمشيو تزيدوا les abonnés. نتوما كتخدموا على السوايع وتمشوا في نفس الوقت تزيدوا تخدموا على les abonnés. عارف باش نقول لكم راه غادي يطيحوا لكم السوايع نهائيا. راه انا جربتها وحاولت نزيد غير 10 les abonnés شريتهم، صدقوا طيحوا لي شي 70 ساعه. 70 ساعة راه بزاف، والله حتى بزاف. ولهذا كنصحكم الاخوان، كنصحكم بانكم ديروا تخدموا على السوايع ديالكم، واخا les abonnés ما يكونش عندكم. ما تشوفش في les abonnés من تحط 4000 ساعه، 4000 وتصرف مثلا 4100 ساعه، 4000، وهذه غادولي المشتركون طالع المشترك ديالك تيساعد، كتفعل القناة نيشان المراجعة وكتجلس واحد 24 ساعة ولا 48 ساعة ولا كاع ال maximum سيمانه، وداك الساعة كيوصلوك message والقناة ديالك كتكون تقبل ان شاء الله. ملي تقبل ديالك القناة تولي خدام ولا كتحط فيها فيديوهات، وان شاء الله ديك الفيديوهات اللي غادي تحط فيها في الشهر الاول غادي تجمع بهم واحد نقولوا بحال هكا واحد 25 دولار، 30 دولار، حتى 30 دولار، حتى تكون باقي ما معروفش، الناس ما كيعرفوكش مزيان. 30 دولار ملي غادي l'AdSense خصها تكون عندك غير 8 دولار، 8 دولار اللي هي 80 درهم مغربيه، ولا اللي هي 100 دولار، 10 دولار اللي هي 100. مني كتحط دي هادو كتشد كتربطها بحساب البنكي ديالك، حيت ضروري خص يكون عندك هاد المبلغ هذا في l'AdSense. ملي كتربطها بحساب البنكي، دير تاكيد الهويه، بعدا قبل تاكيد الهوية غدير ربطها بحساب البنكي، وداك الساعة اخويا l'AdSense واقيلا كيخلص من شهر 4، مع 4 في الشهر، 4 في الشهر، مع 4 في الشهر، مع 4 في الشهر. داك الساعة تولي توصل من المدخول ديالك ب 4 في الشهر و 4 في الشهر. داك الساعة الخدمة ديالك انت ولا انت اللي غادي تخدم، اللي غادي تحكم عليك. وهاد الهضرة راه عاودت في جوج فيديوهات ولا ثلاثة قبل، راه دابا شاحت، ودابا كندير معكم الفيديوهات غير بالدراع، اقسم بالله غير بالدراع. مثلا الاخوان غير بالدراع، وما بقيتش خدام الايامات مرة، غير خليها على الله وصافي. ودابا راه 5:28، ما لا يقول عن ساعة ونصف المغرب، وانا كنصور الفيديو وشحت. وان شاء الله غادي تشوفوا فيديوهات زوينين. وباقي هذا الفيديو اللي وراه هذا نحط واحد الفيديو في الطبيعه، نخرجوا في واحد النزهه، واحد المناظر خلابة اللي كنت قلت لكم déjà الفيديو اللي فات، mais ما كتبش. درت هذا الفيديو باش نبين لكم بانني راه مشغول، وان شاء الله غادي نحط لكم وراه هذاك الفيديو ان شاء الله. غادي دابا انا كنهضر معكم، ان شاء الله راه شي اربع الفيديوهات ولا خمسة اللي مصورين وطويلين، وغادي نحطهم وغادي نخدم عليهم. و كل نهار غادي نبقى نحط واحد. مني نهار تشوفني غادي نحط هذا، عرف لا غدا غادي نحط اخر، اللي مورا غادي نحط اخر، واللي مورا غادي نحط اخر. غادي نولي الخدمة على الجهد ان شاء الله. وكانوا عندي غير 25 كروم اللي خدام به، غنزيد خمسة اخرين اللي غادي يولوا 30، وغادي نولي عاطي ضغط الخدمه، حيت ما فهمت خصني انا داغي نتهنى من هاد الشروط هادو. غادي نعطي الضغط الخدمه، غادي نوصلوا هاد la chaîne وان شاء الله غادي نبقاو نتعاونوا مع اي واحد. حنا القناة ديالنا تكون الدعم ان شاء الله، غادي ندعموا اي واحد، غادي نوروا اي واحد طرق كيفاش يزيد، طرق زيادة المشاهدات في انستغرام، في الريلز، طرق زيادة المتتبعين، طرق زيادة المتتبعين تيك توك، طرق زيادة المشاهدين تيك توك، اي حاجه. هاد الخدمات غادي نقدر نوفر لكم مجانا. وإلا شفت اقبال على هاد المحتوى غادي نطور من ذاتي وغادي نوريكم شي حاجة اللي ما احسن. وإلا شفت انا غادي نعطي شي حاجة احسن من غير هادي غادي نبدا فيها، وشفت هاد الشيء هذا ما عاديش ما راضيش بها، انا غادي ندير لكم شي حاجة اللي مزيانه وواعره بزاف ان شاء الله. ان شاء الله غادي تشوفوا شي حاجة الهربه الاخوان. و غادي نبقى ندير حتى شي فيديو في الليل. عندي واحد السين هاد الضوء اللي غادي يعاوني في الاضاءة بزاف، وغادي نشعلها وغادي تشوفوا شي حاجة اللي ناضيه بزاف. وانا عارف اللي قليل اللي غادي يسمع صوتي هنا. و كنشكر الله بان غلاء الاسعار وقع له واحد النقص، واحد شي حاجه، هاد واحد شي حاجة ماشي شي حاجة كبيرة ولكن غير شي حاجة صغيره. كنشكركم على داك الفيديو اللي فات اللي حطيتو، كنشكركم بزاف اللي وصلتو شي 250 مشاهده، والقناة يلاه وصلت شي 60 abonnés. كنشكركم بزاف وكنحبكم، والله حتى كنحبكم الاخوان، والله يسهل على كل واحد. وراه ما عنديش الجهد باش نهدر، وخلوها على الله وصافي. ودابا غادي خصنا نديرو شي تحدي بيناتنا، غادي نديرو شي تحدي بيناتنا. صبر عليا واحد الدقيقة ندير واحد التحدي، نديرو شي تحدي اللي في سيسر اللي زوين. شوف ان شاء الله الا كنتي غير قلبك في سر مسامح، راه والله الله لا نساك. انا باش نقول لكم الاخوان، في هاد الواشم بنادم يتسامح، اللي عنده شي مشكل مع شي واحد يحلو يسبقو هو، اللي غادي تسبقو انت هو، واخا يكون ظالمك وطلب منه السماحة، راه انت اللي راجل، ما كاينش اللي تصنعها. راه هو اللي جا عندي انا اللي راجل، هذيك راه هضره الولاد الصغار. سامح الاخوان الشرط العواشر هذا، وهذا الشيء اللي كاين، ما نقدرش نقول لكم شي حاجة. وهاد ال PC غادي يطفى من الصهد، خصنا نركبوه حتى هو اللي معاونا على الاضاءة عاوتاني. دابا نبقاو بلا اضاءه. غير خلوها على الله الاخوان وصافي، فهمت؟ غير خلوها على الله، خلوها على الله، خلوها على الله، الله هو اللي عالم. كما كتشوفوا وبالنسبة للاخوان، عام باش نقول لكم، بغيتوني ندير لكم الدعم في واحد المادة اللي كلشي اكثرية عنده مشكل فيها، قليل قليل اللي كيكون متوفق فيها. في الاعدادي كتجبر هذاك اللي كيحفظ بزاف، هذاك هو اللي كيجي فيه النقطة. ولكن الا طلعتي الثانوي درتي شعبه علمية، كيتزاد شوية ال niveau، كيتزاد شوية ال niveau، كيتبدل شوية، وهي شعبه العلوم الحياة والارض. اللي بغيتو صحاب الوطني اللي عندهم الوطني هاد العام، نعطيكم شي تلاخص لي نويض باقي عندهم العام اللي فات اللي كنت خدمته من راسي، وشي شرح والله تتفهم، شي شرح الا كنتي سطال تفهم. ندير معاكم فيديوهات ديال ولكن ما عندناش الفيديوهات ديالكم الشرح من الاول، استهلاك المادة العضوية طان طان طان، درس العضلة الهيكلية طان طان طان. غادي ندير معاكم ولا درس الخبر الوراثي عاوتاني من الاول طان طان طان، ولا الهندسة الوراثية طان طان طان، ولا المناعة، ولا شجرة العائلة، شجرة النسب، انتقال الامراض الوراثية. انا نعطيكم تلاخيص اللي معتمد عليهم، ما كاينش ديك التلاخيص اللي كيبسطوا لك الدرس صافي غير باش تفهم، باش على الاقل ديالك يكونسومي ديك الشيء بالزرب. المعلومات غادي تفيدك وغادي تدخل والله تتفيدك، ما تفيدكش في واحد الحاجة باش ما نكذبش عليك وما نطمعكش، تقدر ما تفيدكش في واحد الحاجة. داك ال QCM اللي كيكون عليه شي جوج نقاط في الاول، هذاك يقدر ما يفيدكش فيه، هذاك كيتعلق بالفهمه ديالك من ديك الدرس، ما كيتعلقش بداك الشيء اللي حافظ، بالفهمه ديالك. وان شاء الله الا بغيتو حتى هو. نغامر معكم، علاش لا، وندير معكم فيديوهات، كل فيديو يكون فيه 15 دقيقه، 20 دقيقه، باش نشرح لكم ملخص ديال الدرس détaillé. وغادي نخلي لكم اوراق مصورين PDF في lien ديال في ال lien في ال description. غادي تهودو، غادي تجبروا تماك ال PDF، غادي تدخلوا، غادي تجبروا الملخصات اللي والله تا واعرين، حيت ماشي انا مشيت جبدتهم من جوجل باش نديرتهم باش نفهم. ديك الفهمه ديالي درت لها مخطط، ديك المخطط وريته الاستاذ كل، قال لي مزيان، حسن جدا. ومادة العلوم الحياة والارض الحمد لله كنا متوفقين فيها. وحنا هاد العام راه تبدل الشغل شويه، ال système انتم عارفين، راه في ال biologie كيوقع شوية الزيكزاك، واخا من ناحية الدروس، من ناحية الاساتذه. المهم غادي ندير معكم SVT وغادي تفهم مزيان وغادي تدخل الوطن ان شاء الله. المعدل ديالك تجيبو، المعدل ديالك انت تجيبو. والتزاوجات، درس التزاوجات اللي كيكون عليه النقيطات بزاف. ما ال maths هادو مني حيدو ال maths، انا وياه غير الخير والاحسان، انا وال maths عندنا غير الخير والاحسان، شي حاجة اخرى ما عندناش. دابا غادي نديرو واحد والله الا الاخوان، شوف، الا وصلت la chaîne باغي، اقسم بالله مستفد من الدرجة الاولى حتى نتوما، وانتم تشوفوا بعينكم. انا ما غاديش نهضر، الفيديوهات هما اللي غادي يحكموا، داك الشرح اللي غادي نقدم لكم هو اللي غادي يحكم. غادي تشوفوا شي حاجة الهاربه، شي حاجة الهاربه اللي ما تقدرش تصور. غادي تشوف شي مواقع اللي ما تخيلوهمش، غادي تشوفوا معايا شي افكار اللي ناضيين وشي نصائح، ماشي غير نصائح نقول لك سير تقرا، سير تخدم. الخدمه، سير تخدم، سير تخدم. غادي نعطيك détails كيفاش دير تخدم، كيفاش دير هادي، كيفاش دير التجارة الالكترونيه. الا كنتي باغي تبدا التجارة الالكترونيه، ماشي تدخل التطبيق وتكي تكي هاد ربح، هذيك راه ما كايناش. اللي كتفرج الفيديو اللي فات راه غادي يفهم كلشي détaillé من الاول للاخر. اللي ما تفرجش وبدا غير في الاول غادي تزرف، حيت داك ال live، داك ماشي ال live، داك الفيديو كافيه فيديوهات، كافيه اللي نصائح اللي واعرين واللي واعرين بزاف. العزيز، كندوي معاك انت العزيز، شي نصائح اللي واعرين بزاف. الا كنتي تفرجتي الفيديو كامل، والفيديو راه ما اكثريا ما تفرجتش فيه كامل، تدخل في الاستديو يوتيوب ديالي وكنجبرني نساب طايح، نادي نتفرج غير الاول، غير 2 دقائق، 3 دقائق، دقيقة ونص. كاين كيدخل كيدير 10 ثواني كيخرج. ماشي المصلحة ديالك. واخا تشوف فيديو طويلين، حاول تشوف واحد 10 دقائق ولا 5 دقائق الاولية، وهي غادي تحكم عليك واش غادي تكمل الفيديو ولا ما غاديش تكمل الفيديو. الا كنتي ما غاديش تكمل الفيديو راه ما غاديش تكمل. كنتي شفتي غادي تكملوا، تحكم عليك غادي تكملوا، راه غادي تكملوا. اخي، فهمت؟ نتوما غير كتشوفوا شي حاجه، كتشوفوا شي حاجة ما مزوقه، ما فيها شي هادي، ما فيها شي هادي، كيحكوا حسابكم صافي. راه شحال واحد في اليوتيوب ما كيعرفش يدير ديك الصورة المصغره، ما كيعرفش يدير شحال بزاف ديال الحوايج، وديك ال tag وديك ال description وعمر داكشي، كتجبر الافكار ديالو وداكشي اللي كيقدمو في المحتوى ديالهم احسن من الروائب. هذاك اللي خدام على داك الشيء كيعرف يدير صوره مصغرة والكلمات الدلاليه باش يطلعوا الناس بزاف. فهمتوا؟ غير باش نوصلكم الفكرة مزيان. بالنسبة لهاد التجارة الالكترونية اللي غادي نقول لكم، غادي نقول لك كيفاش غادي دير تبدا، كيفاش دير صفحة تجاريه، كيفاش دير فيها partage، كيفاش دير تعتمد عليها، كيفاش دير تكبرها بشوية بشويه، كيفاش دير ديك المنتوج ديالك انت ولا انت اللي غادي تخصو تولي تبيعو ثمن، وان شاء الله دير شي عقد مع شي شركة وتولي كتبيع لها المنتوج. غادي يولي واحد الاقبال اللي كبير كبير بزاف، غادي يولي شركه، يولي شركات ان شاء الله. من بعد تكبر المشروع ديالك انت ولا انت، تولي عندك واحد المقاوله ذاتية اللي ديالك او شي مقاوله ذاتيه. هادشي كامل ان شاء الله غادي نطرقوا له الفيديوهات اللي جايين. غادي تشوفوا شي حاجة اللي سرا سرا بزاف. ايوا هادشي اللي غادي يكون وان شاء الله، ان شاء الله. وبالنسبه شحال من واحد، بلا ما تكذب على راسك ولا دير شي حاجه، شحال من واحد مازال ما حافظ جدول الضرب؟ جدول الضرب اللي كيحفظوه من 1 ل9 مثلا ولا من 1 ل10. وهذاك 11 و 12 اللي بغا يزيدو شي واحد يزيدو، كيتسمى هذاك العقل ديالو. غنوريك الطرق كيفاش تحفظ جدول الضرب. تكون سطال عبارة عن سطال، وديك السطال بلايد غادي تفهم وغادي دير بزاف ديال الحوايج. الصورة المصغره، كنتمنى دابا انا باغي ندير واحد الصورة المصغرة وما باغيش نصايبها بيد، باغي مني ندخل سيدي يوتيوب ويقترح لي الصورة المصغره. خصني هايد كيفاش تكون سطال ودير من راسك، درد راسك بانيو. كيفاش تكون سطال بلايد ودرد راسك بانيو، خصني نكتب لكم عليها هكا. ولا كيفاش تكون سطال وتحسن من راسك وتبدا شي حاجة لراسك. ما كرهتش يقترح عليا ستوديو يوتيوب هاد الوضعية اللي دايرة دابا، باش بلا ما نبقى ندخل ونصايب تصويره مصغرة وكتب عليه وهادي وهادي. خصني غير هايدا كيفاش تكون سطال وتحاول تطور من راسك، كيفاش تكون سطال وبلايد وتولي بليد، كيفاش تولي سطال من البانيو، كيفاش تولي من البانيو برميل كبير. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان، والله هادشي اللي كاين. اهم شي الحاجة اللي تجيكم باردة واللي غادي تشوف راه باردة وغادي كونسوميها باردة وغادي تربح منها باردة، راه ما كايناش. وبالحق الاخوان، غير البارح نعاود لكم واحد القصة اللي وقعت لي البارح، وراه بارطاجيتها مع الناس في الانستغرام ديالي. الناس الانستغرام راه شافوها déjà، ولكن نتوما اللي مازال ما دخلش الانستغرام ديالي غادي نخلي لكم الاسم ديالو في ال lien description. الاسم ديالو غتجبر mon انستغرام تحت منه @youssefhg.officiel، هذا هو الانستغرام ديالي. كنتمنى كلشي يدوز عنده، تما كنحط شي حاجة قبل ما كنحطها في اليوتيوب كنعرضها على الناس تما. وغادي نعاود لكم القصة اللي وقعت لي البارحة الاخوان بال détail، حيت في الانستغرام ما نقدرش نعاود لهم بال détail، حيت story انتم كيعطيوها غير دقيقة وانا ما كافيه ما يهدر. البارح كنت مرخي وكاعي، عيط لي واحد، الو السلام عليكم. السلام عليكم خويا، راه حنا في الشركة ديال اتصالات المغرب، والنمره ديالك جات هي الثالثة في القرعة وربحتي معنا واحد المسابقه. او شحال المسابقة؟ فيها 25000 درهم. فيها 25000 درهم، 2.5 مليون، ياك؟ اييه، تنهنا مزيان. الا كنتي في الرباط غادي تقدم عندنا اقرب وكاله، ولا ما كنتيش في الرباط عطينا غير المعلومات ديال carte bancaire ديالك وغادي نتصلوا بك. الاخوان قال لي معلومات ال carte bancaire ديالك، شديت carte bancaire وانا ديك carte bancaire ما خدمش بيا وما عنديش فيا الفلوس. المهم حساب محلول وصافي، ما فيه درهم واحد، درهم واحد. هي ديك الاخوان عطيتو المعلومات ديال ديك الرقم التسلسلي اللي طويل اللي فيه 16 رقم على البطاقة منحوت، وتك التاريخ انتهاء الصلاحيه، وتك الرقم اللي مورا ال carte bancaire اللي فيه ثلاثة الارقام. عطيتو له، ملي عطيتو له تبتو معايا مزيان، عطيتو له قال لي النمرة هادي اللي عندك مساقبه بالحساب ماشي هادي اللي صونيت عليك بها. قلت له لا ماشي هي هادي. قال لي وهاديك النمرة هادي اللي مساقبه بها الحساب عندك في التليفون؟ قلت له اه. قال لك تباع من الصب حتى لباب الدار. قلت له اه عندي في التليفون. قال لي عندها 90 في الاخر. قال لي وفتيها علينا باش يوصلوك واحد الكودات هما باش يوصلوك فيهم الفلوس. تا عليا 06 طان طان كدا وكدا، شفتي عليه النمرة شاده عنده. ودابا يوقع تشوفوا داكشي اللي غادي يوقع. بدا يصيفط لي واحد ال message الاول فيه 5000 درهم، قال لي عطيني الكود. عطيتو الكود، قلت انا مجمد la carte ودرت بزاف ديال الحوايج قبل ما نعطيك المعلومات، حيت كنت قطعت عليه وريقلت بزاف ديال الحوايج او باش نكون حيدت عليا الشك، فهمتوا الاخوان؟ واحد الصديق ديالي هو اللي خدم في الوكاله، في واحد الوكالة لديه اسمه هاد البنكه، هو اللي صيفط له داغي screen داكشي ال message اللي كيصيفط له. قلت له هو راه كيصيفط لي ميساجات من شركة السياش، راه بحال اللي داكشي بصح. قال لي هادو نصاب، قال لي بلا. قلت له عاودت له النازلة من الاول للاخر خانه ماشي له الخط ديالو. قال لي انت شحال عندك في الحساب؟ قلت له 3000 درهم. قال لي ودابا غنصيفط لك واحد ال message فيه 2000 درهم وال message الثاني فيه 1000 درهم. 2000 درهم 1000 درهم هي 3000 درهم. صيفط لي في الاول 5000 درهم، ملي عرف الحساب ما فيهش 5000 درهم باغي يهز لي 3000 درهم، صيفط لي وعطيته الكود 2000 درهم. وتماك ما زدتش، هي كيقول لي المرة الخامسة. قال لي باش نصيفطوا لك لخمسة دفعات. هي لي في المرة الخامسه، هذا نصاب محترف كنقول لكم. والمرة الخامسة ملي جاي صيفط لي قطعت عليه، قطعت عليه. ملي تاكدت ديك الدري قال لي راه تيك شتي راه هادو نصابه. قال لي كانوا عندك الفلوس في الحساب تاع راهم تهزو حتى انت عطيتو الكود بحال اللي داكشي بالموافقة ديالك. والحمد لله الاخوان، دريتو قبل ما يدراني، حيت انا في الاول كنت داري وزيد تاكدت وعيط من خانه جازت واحد المده. وغنخلي لكم النمرة ديالو، راه يكون بدلا 100%، راه نصابه، انتم عارفين كيخدموا بزاف ديال النوامر. النمرة المهم انا نخليها لكم في lien description، غنخلي لكم غير النمرة ديالو بلا هادي، غنكتب لكم النمره. ايوا الاخوان، داك الساعة صونيت عليه، رجعت صونيت عليه، قلت له اجي واش كضحك ليا ولا شنو؟ قلت له هذاك المعلومة ديال الحساب اللي عطيتهم لك كبهم على كرشك خويا، على كرشك، ما عندي ما ندير انا بشي فلوس اصلا. قلت له يا النصابه العواشر هادي ما كتحترموش، سير انا مسامح لك لا دنيا لا اخره، كنت ديتي لي شي حاجه. قال لي لا هي بالنية وانت ما درتش. قلت له سير النصاب يا النصاب نصاب نصاب. قال لك دير النية، باش دير النية باش يوز لك الحساب اللي في الحساب ديالك كامل. وانا اصلا ديك الحساب ما كنتش عامل فيه الفلوس، كنت عامل فلوس في الحساب ديال ال CIH، غير باش نكون sûr عندي البريد وعندي ال CIH. البريد كان عندي خاوي يا كاين الاخر. مني سولتك الدري قلت له دابا واخا نحط ديك الفلوس في ديك الحساب واش ما كاينش شي خطر؟ قال لي بلا ما تخاف، قال لي هذيك غير الا كان عندك الفلوس وعطيتيه الكودات راه يمكن له يسحبهم، اما الا حطيتي عاوتاني فلوس عاوتاني خصو يعاود يهدر معاك باش عطيتي الكودات باش يخرج. اما الا حطيتي دابا ما تخافش زعما. والاخوان كنقول لكم حضروا راسكم، يصوني عليكم شي واحد الا قال لكم ربحتوا معايا شي حاجة ومصوني عليا هذا النمرة 88 في الاول 84 في الاخر ولا 88 في الاخر ولا 82 ما باقيش عاقل. المهم النمرة ديالو انا نحط لكم في ال lien description. والاخوان وكنوصيكم ما تيقوش بزاف، ما يغروكمش ما يغروكمش. قال لك الطماع كيقضي عليه غير الكذاب، راه يدخل عليك يطمعك بزاف ويكون عندك شي حاجة ديالك ويصدق لا هذيك ديالك لا هذيك ديالو. ردوا بالكم ردوا بالكم ردوا بالكم، راه يدي لك غير 1000 درهم ال compte راه ماشي ساهل، والله ما ساهل، حيت انت اللي دمرتي عليا وانت عارف باش جبت باش يجي هو يديها باردة. وإلا كان باقي خدام بهاد النمرة كنطلب منكم تدخلوا ليلو، اللي كيعرف يهاكي واللي كيعرف شي حاجة ال hack ولا شي حاجة بحال هكا يدخل ها النمرة ديالو في ال lien description، النمرة ديالو، ويدخل ويشوف كيفاش ويعرفوا لنا شكون هو ويطلعوا لنا شكون هو. الا عرفوش طلعوا لنا شكون هو نديروا له باش شوف حنا ما باغيش نشوش واحد، واخا باغي ينصب علينا والحمد لله الله كيبغينا، حتى باغي ينصب علينا تراه ديالنا غير باش الناس يديروا attention. كنتمنى تبارطاجيو هاد الفيديو، هاد الفيديو انتم شفتوا معايا كلشي طويل بزاف وغادي نضطر مونطيه، غادي نضطر ما عندي ما ندير حيتاش وقفت الفيديو عاودت عاوتاني درتو جاتني شي شغل. علاش كنقول لكم الاخوان انا والله ما مسالي هاد الايام، راه الفيديوهات غادي نبقى نصورهم بالليل، غادي نبقى نصور فيديوهات بالليل وغادي عاوتاني بالليل ملي نصور غادي واحد النهار غادي نخرج، نقدر نخرج ندير لكم ديك النزهه التصويره نزهه برا نقدر ندير لكم، وراه نقدر الفيديوهات ما يتحطوش دابا، يتحط هذا يقدر في رمضان، اما الاخرين تا ورا رمضان. غير باش نقول لكم اللي كاين باش تعرفوا اللي كاين الاخوان. وإلا حطيتهم طارتو حطيتهم غادي ندير لهم programme، غادي نبروغراميهم، حيتاش راه فهمتوا راه والله حتى بزاف. وانتم علاش انا قلت لكم ملي كيتزادوا les abonnés كتكون خدام على السوايع وكيتزادوا les abonnés كيطيحوا على السوايع، راه واحد الريز حطيت واحد انا واحد خويا صغير راه اكثرية شافوا فيكم راه 1500 اللي شافوه، وانتم عارفين الريز ملي كيطلع بنادم كيبدا يتابونا معاك. المهم انا ما على باليش حطيتو ما شفتوش ملي دخلت جبرتو تزادت لي 9 les abonnés، 9 زادني ديك 9 les abonnés، بقيت لا غدا كنسمع كان 24 ساعة نقصات بزاف على 9 les abonnés 20 ساعة والله حتى بزاف. ان شاء الله غادي تشوفوا شي حاجة اللي ناضيه لحد الان، وان شاء الله تصور بالليل، المعلومات بالليل، وشي تحديات اللي زوينين غادي نديرهم مع بعضياتنا، وغادي يكون فائز واحد دابا حيت القناة باقا صغيرة انتم عارفين، واخا بارطاجيو هاد الاخر بنادم قليل اللي غادي يدخل وقليل اللي غادي يثيق، ولكن اللي ربح معايا كنتمنى بهذوك اللي ربحوا معايا بينوا لهم في ال commentaire وكانوا كيشوفوا في الفيديو قولوا لهم واش كلشي vrai اللي درتو معاكم ولا غير تنايص. الحمد لله ما داكشي هذاك ديال النصب داكشي. الشيء هذاك باش نبينوا الناس باننا راه كنديروا باش نعطوا باش هادي. الصراحة يعطيكم 300 درهم، ما نقدرش نزيد نعطي حيت عندي الدار، الا زيدت نعطي غادي ندار بزاف وانا مازال ما كندخل والو. ان شاء الله دابا غير les abonnés اللي غادي بارطاجيو هادي، 200 abonnés و100 like، ولا اللي يبغى شي واحد الدعم فيكم الدعم، انا كنقول لكم الدعم ندعمو، تقدر تزيد له 15، تقدر تزيد له 10، تقدر تزيد له 40 abonnés، على حسب. انا نخلي لكم الاسم ديال الانستغرام ديالي في ال description، ودخل ودير شي تصويره ديالي عندك، بارطاجيها في story ديالك وطاغيني فيها بالانستغرام ديالي، وغادي نطلعك، غادي ندوزك عندي في story، وغادي تشوف بعينك واش داكشي اللي كنقول لك vrai ولا ماشي vrai. الانستغرام عندي الحمد لله عندي فيه 14400، وانا نعاود لكم السين تاع الانستغرام واش حقيقيين ولا ماشي حقيقيين ديك ال followers، شحال من واحد قال لي، وشحال من واحد. دابا غادي نعطيكم ال détail شنو الاصل ديك الانستغرام. ديك الانستغرام اخوتي يلا كان عندي قديم شحال هادي وما كنخدموش، كان عندي واحد professionnel اللي خدام به، وهذاك professionnel واحد النهار دخلت نسجل في واحد الموقع وتسجلت به، الانستغرام طار في العيد الكبير. هادشي العيد الكبير اللي فات. مني طار حيرت، الانستغرام في 10500 حقيقية، حتى الريلسات كانوا ديالي كنت كنحطهم، داكشي حقيقي كان فيه كلشي، كنحط post كيضرب 600 700 الجيمات، داكشي نقيقي الاخوان، اللهم بارك كما كيقولوا. وقعت زيكزاك، داولي الانستغرام، حبسيت لي، كنبغي نبحث عليه في ال recherche ما كيطلعش، بواحد هذاك الانستغرام اخر كسميتو يوسف HG 2021 بحال هكذا. في الاول مشيت ديك الانستغرام شديتو انستغرام صافي. ملي مشى لي سخات بغيت نردو، عييت كنحاول والو، شفت بدون جدوى. حلت انستغرام اخر، بديت خدام عليه شي حاجه، وصلتو شي 200. ديك الناس اللي في الواتساب اللي في الفيسبوك دازو عندي ليلو اللي كيعرفوني، وقلت لهم شنو كاين، دازو عندي شي 200. قلت دابا التماره كاملة وبنادم ما يعرفش المصداقية ديالي، خصني ضروري لكم نزيد نطلعو شي حاجة باش يبان بنادم راه بان ديالي. ما نكذبش عليكم، شريت 5K، 5K شريتها فلوس زدتها. ديك الساعة بقيت خدام على الانستغرام من الريلسات ديالي هادي. واحد النهار واحد ال reels ال reach طلع في ال reach الانستغرام، بقى طالع طالع بزاف، تضرب شي 185 الف مشاهده. هو هذاك اللي زاد عاوني طلع لي هذاك شي 500 abonnés، وزيد حطيت شي ريلسات ضربوا 10000، شي ضرب 12000، هذوك عاونوني. والبوستات وال tag والستوريات كنديرو فيهم ال tag وكنخفيهم وكندير فيهم تحديات، وهذوك هما اللي قدروا يوصلوا الانستغرام بزاف. كنشكركم بان الانستغرام دابا 14400، وديك 5K هذيك اللي كنت شريتها طاحوا من النص، ما بقاوش فيها حيت كيطيحوا بزاف. ديك الخدمة ما عندوش مزيونه، كيشري غير ديك les abonnés اللي عيانين شي حاجة باش الثمن ناقص باش كيربح هو واحد النسبة كبيرة معاك، فهمت؟ داكشي اللي كاخوتي، وبقيت خدام عليه خدام عليه خدام عليه، الحمد لله. ودابا 14400، داكشي مزيون فيه، كنحط شي حاجة كطلع، ولكن ال reach طاح بزاف في انستغرام. story شحال هادي كانوا كيشوفوا 600، دابا story يلاه كيشوفوه 200، 210، 150. ما فهمتش انا منياش، واش الانستغرام ما كيطلعش انستغرام ديالي الناس اللي مابونيين معايا ولا شنو؟ ما فهمتش كيفاش. المهم الاخوان غادي نخلي لكم، غادي نخلي لكم والو. كما كتشوفوا الاخوان راه ما نقدرش نمونطي الفيديو هذا غير باش نشاركو في المونتاج، غادي نمونطي فيه والو، غنشوف بار المونتاج المقطع الاول المقطع الثاني وغادي نضيفهم وغادي نحطو لكم. اش كيوقعوا الاخر كيعيطوا مولي الدار انت كتصور الحماق ان شاء الله. واش خرج مال. ايوا هذا الاخوان سبحان وعلى داك الشيء الاخوان غادي نضطروا ضحكات ليا دابا، جات ضحكات ليا ومشيت، غنضطر غادي نشركو صافي، ما غاديش نبقى نقطع ونضيف قطع وزيد هادي وزيد هادي، غنشبر هذوك غادي نضيفهم نحطو يضاف وصافي، وغادي ياخذ لي وقت بزاف، ملي غادي يضاف وقت بزاف انا عارف، ولكن ما عندك ما كاين ما يدير، فهمتي؟ غادي نمشي نصلي المغرب، غادي نمشي منين نفطر ونصلي المغرب، غادي نخلي التليفون في ال charge كيتشريك. كيتشريك وغادي نحطو لكم. وكنتمنى الاخوان، كنتمنى هادوك نصابه كنصبوا لعباد الله، كيبغيو يدوا الرزق ديال عباد الله. اقسم بالله اخي، حق لا اله الا الله، الا في الاخرة غادي تحاسب على ريال، ماشي غير لا سرقتي، غادي تحاسب على 10، على فرانك، على شي حاجه، انت على النيه، غادي تحاسب على النيه. واه خويا ولا اختي، غنعاودك واحد القصة ودي منها العبره. هاد القصة نختتموا بها الفيديو حيت الوقت ما عنديش باش نزيد ندير لكم فيديو. شحال هادي واحد الملك كان لاباس عليه، كانت واحد القرية عندهم كحاكم واحد المنطقة كبيرة بزاف، واحد القرية كانت من ديك المنطقه. الملك قرب يموت وقال لولادو قبل ما يموت، قبل من قال منين نموت انا، ديك الليلة اللي غتكونوا طمروني فيها، سيروا طمروا شي واحد فيها وعطيوه اللي بغا، شي واحد من ديك البادية من ديك القرية الفقيره، وعطيوه اللي بغا. مشاو عند واحد الراجل كيكسب في الراس المال ديالو صبه وحمار حاشاكم، عتله وحمار حاشاكم، وديك الصابه هو اللي خدم بها باش جاب بها ديك الحمار مع الناس. عنده واحد الكوخ عايش فيه، كوخ ماشي تا دار، كوخ عايش في واحد القرية في واحد بلاصة، واحد الحفرة بحال هكا. وهي ولا اقترحوا على الناس الدواور اخرين كيمشيو كيقولوا لهم ها شنو ها شنو، وهاد نعطيكم الفلوس بزاف. ولادو والو، ديك الملك كامت ديك النهار، وهي كيقترحوا كيقولوا نعطيو، تا طاحوا ديك الراجل قالوا له تباتنا في القبر نعطيوك اللي ما يغنيك حياتك كاملة. هو بقى كيفكر وقنعوه، قال لهم صافي. مشاو ديك الليلة طمروا ديك الراجل ديك القبر، ردوا عليه ترى ديك القبر ديك الملك اللي غادي تتمر فيه، ديك الملك باقي في الدار محطوط الجثة ديالو. صافي جوز ليلة كاملة هذيك خانه في ديك القبار، هو حي مردود عليه القبار. جاو في الصباح باش يخرجوه، وعدو باش الصباح يخرجوه، جاو خرجوه في الصباح، يلا حلوا عليه القبار. هو ينوض كيجري جريه وحده عيا وكيكامو مرا غير وقع، غير وقع في غير فلوسه، كيقول لهم انا ما خصني لا فلوس لا والو، غير بعد مني. عيا كيكابو ما وراه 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 وراه، اجي دي غير فلوسك الله يهديك الراجل، انا ما عندي ما ندير بشي فلوس، ما عندي ما ندير بشي فلوس. ملي وقفوه قنعوه شوية وحاولوا يهضر معاه، قالوا له مالك علاش مخلوع؟ قالوا لهم وانا غير صبه وحمار عندي اللي في الراس المال ديالي، وتحاسبت على ديك الفلوس الصابه مني سولوني، ماشي تحاسبت، سولوني على ديك الفلوس الصابه مني جاوك، مع بن خدمتي فيهم، واش هذاك اللي خدمتو معاه ديك الشيء، واش هذاك الحلال ولا حرام، ديك الفلوس اللي جبتهم لهم ديك الصابه، وديك الصابه بشحال خدمتي بها، وديك الحمار حاشاكم باش شريتو، وشحال شريتو، وشني درتي بديك الحمار. قال له هاد انا غادي يعطيني ديك الفلوس، غادي يتبعوني الاخرة وغادي نتحاسب عليهم وغادي نتسال عليهم وغادي نتحاسب عليهم واحد محاسبه كبيرة. قالوا لهم غير بعدوا مني، انا راه ما خصني والو. وصافي ديك الساعة كيكونوا ديك الناس ديك ولاد ديال الملك اقتنعوا وعرفوا شنو كاين، وهزوا باهم وداوه للسبيطار، استغفر الله شنو السبيطار داوه طمروه. والعبرة هي كتكون بان راه اي حاجة بسيطة، اي حاجة عطيتيها لولادك، اي حاجة وكلتيها لولادك، اي حاجة قدمتيها لهم، راه غادي تحاسب ليها، ولو تكون حاجة بسيطة بزاف بزاف وانت ما عرفتش القيمة ديالها. وخا الا هذاك اللي كياكل عرق ديال الفقير، هو كيجيب شي واحد يخدم معاه مثلا، كيستغلو، كيقول له واخا انا غدا نعطيك، انا نتغدى، انا هادي، مشى هو عنده الاستطاعة ديالو يعطيه وما كيعطيهش. هذاك جزاء عند الله سبحانه وتعالى. واحد بلا ما نبقاو نهضروا داكشي بال détail، راكم عارفين شنو كاين، راه الحمد لله حنا مسلمين وعارفين شنو كاين، باش ما نبقاش نشرح لكم بال détail، راكم عارفين شنو كاين، عارفين، انا عارفكم عارف. والمغرب على الاخوان قربت ودن، مازال 8 دقائق، 8 دقائق غادي نحبس الفيديو. هذا الفيديو يقدر يكون فيه غير نص ساعة، اكثر من نص ساعة شي حاجة، وغادي يتحط في la chaîne YouTube ديالي. كنتمنى منكم الاراره والبلبله فاين في الفيديو، في الفيديو. شوف اللي كيتفرج فيديو حتى الاخر راه قليل، قليل اللي غادي يفهم العبر، قليل اللي غادي يدي هاد العبرة في يدو، قليل اللي غادي يدي الحكمة، قليل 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 فيكم بزاف، غير باش نقول لكم اللي كاين. ولهذا الاخوان ما باقاش بزاف الليل، غير شي 10 ايام ولا 11 يوم كاع مازال العيد. وهاد الايام كاملة غادي ندوزها بالتصوير، صور بالتليفون دوز ال PC، صور بالتليفون دوز ال PC. نهار اللي غادي يكون خصني. نشار، حتى شوية التليفون كيتحط بالزربه، ولكن ال PC حتى هو كيتحط الا كان الويفي مزيان. في ال PC كتخدم عليه بزاف على التليفون، كيقدم لك ال PC اقتراحات بزاف على التليفون. نقدر نحطهم من ال PC ولا من التليفون. المهم وغادي تحطوا في فيديوهات بزاف، شي 10 ولا 15 اللي فيهم اللي طويلين بزاف، غير هذا هو اللي يكون قصير شي حاجه. وكنتمنى الاخوان، كنتمنى منكم partage، وان شاء الله هاد la chaîne نوصلوها بزاف ديال الناس ونقترحوا بزاف ديال الناس، تقترح على بزاف ديال الناس. وال partage ديالكم هو كيحكم على الخدمة ديالي، وكنتمنى منكم الدعم. راه حتى واحد ما بدا ب50,000، حتى واحد ما بدا ب10,000، حتى واحد ما بدا ب1000، حتى واحد ما بدا ب100، حتى واحد ما بدا ب10 les abonnés. كلشي كيبدا étape par étape باش يوصل المبتغى ديالو. مثلا نعطيكم واحد اليوتيوبر اللي معروف في المغرب، اللي معروف كداير ضجه، ودابا حتى هو مازال داير ضجه، اللي معروف واللي بدا وما بزاف اللي بداو بوالو، جمال الفا، اللي بدا بتا شيء وكنلقى معاناة بزاف في البداية ديالو، وهو تبارك الله دابا كنشوفوه عايش بخير مزيان. هو هذاك جوج chaînes YouTube، وحده فيها شي 4 ملايين abonnés، وحده فيها شي 1.5 مليون. انا خدام على راسو، كيعطي الجهد، كيمونطي فيديو، الا بغا فيديو يحطو في la chaîne هادي ولا la chaîne هادي، يدخل الربح من هذا ومن هذا، وهي غادية. بنادم غير خدم بالعقل، ملي يوصل واحد la chaîne واحد العدد يتصاغى ب la chaîne اخرى، خدم عليا. الفيديو اللي حطوه هنا يحطوه هنا، كتمونطي ياك، كدير تماره هو صافي، ديك الفيديو اللي غادي تحطوه هنا حطوه هنا، وسير وانت خدام. ان شاء الله غادي تكبروا المداخل ديالكم، غادي تكبروا المسائل ديالكم كامله، وان شاء الله غادي توصلوا لداكشي اللي بغيتو كامله. غادي نوصلوا لداكشي اللي بغينا بفضل الله سبحانه وتعالى، بفضل رضات الوالدين، وثالث حاجة بفضلكم انتم، ورابع حاجة بفضل ديالي انا اللي كنقدمكم. غادي نقدمكم واحد الافكار اللي هي متناول الجميع. ومن هنا الاخوان كنتسناو غير الفيديو، باقا واحد 50 ثانية باش تضرب 20 دقيقه، هاد النص الثاني ديال الفيديو باش غادي نحطو يتشريك، غادي نحط فيه فين تسارجا، والمغرب قرب ودن، وراني ما مسحرشي ودرت les forces بزاف هاد النهار هذا، شحتان شاحت شاحت بزاف شاحت بزاف. و غادي نخلي تيم تسارجا قلت لكم، وغادي الفيديو نخليه يتلصق مع راسو، وغادي نمشي بحالي نفطر، راه الحالة سلست شويه. ودابا 50، باقا 2 دقائق ولا 3 دقائق بحال هكا، 3 دقائق ولا 4، المهم بحال هكا. الاخوان كتسمعوا الصوت، هاد الصوت هذا نطيق، الصوت هذا ديال الفرفاره، ما دايروش على حساب الحراره، دايرو على حساب واحد الحاجه، وانا عارف المغرب اللي كامل كيعاني منه. انا راه كنت في تطوان كاينه ديك الحاجه، كنت في مارسيل جبرت ديك الحاجه، وجيت نوزن كاينه ديك الحاجة اللي هو الناموس. الناموس اللي هاج على عباد الله، واحد الهياجان اللي ما فهمتوش. كاين نعطيكم الحلول ديال الناموس: يما كانت عندك شي فرفره في الدار وتشعلها وتعطيها الجهة المعاكسة ديالك، ما تشعلهاش حيتك تفيكسيها على ديك الجهه، ما تبقاش تدور ناموسه وحده، ولا رش فليطوس في البيت ديالك وشدو سير صلي واجي مورا الصلاة واجي مرتاح البيت ديالك. ولا ثالث حاجه، شبر الريحة ولا كولونيا ورشها في يدك ودهن بها يدك ودهن بها وجهك وسير بلاصتك ناس عادي. كيوصل حتى حدا ديك الناموس، كيشم ديك الريحة ديال الكولونيا كيهرب بحالو. باش نقول لكم الاخوان، ودابا غادي نقول لكم السلام عليكم. فيديو غيكون فيه شي 37 دقيقة ولا 38 دقيقه، و هادشي اللي كاين. السلام عليكم، وكنتمناو الدعم ديالكم. ديما كنقول لكم ان شاء الله بكم اللي غادي نوصلوا، بكم باش غادي نحققوا داكشي اللي باغيين. السلام عليكم، ان شاء الله فيديو القادم اللي غادي يكون فيه شي ساعة ونص ولا ساعة و15 دقيقه. السلام عليكم.